سلام بنات، مرحبا بكم في قناة يوميات نساء. كنتمنى كلكم تكونوا في احوال وصحه جيده ان شاء الله يا رب. كما كتشوفوا معايا غادي نحضر معكم ان شاء الله كيش بالدجاج بعجينه ناجحه 100% وحشوه جد لذيذه. دوزوا معي اخواتي المقادير وطريقه التحضير. هنا اخواتي عندي 4 الكؤوس ديال الدقيق الابيض، كأس العنبه بطبيعه الحال اللي كنعبر به دائما. وهنا انا دبلت المقادير، يعني درت ضعف المكونات. يمكن لكم ديروا نصف المقادير. هنا عندي الزبده، غادي ندير نصف العلبه ديال الزبده. وهنا عندي 6 المعالق باردين ديال الماء، وعندي 2 بيضات. والملح كيبقى على حسب الذوق. انا هنا درت تقريبا ملعقه صغيره ديال الملح. هنا كما كتشوفوا يعني درت نصف العلبه ديال الزبده وواحد شويه، تقريبا ديك 150 غرام ديال الزبده. هنا اخواتي غادي نبدا نرمل ديك الزبده الدقيق، والزبده تكون بارده مزيان، هي والماء خصهم يكونوا باردين مزيان باش تنجح معكم ديك العجينه. غنحاول ندخل ديك الزبده في الدقيق فقط برؤوس الاصابع، ما ندلكوش نهائيا. نحاولوا ندخلوا ديك الزبده الدقيق برؤوس الاصابع بهذه الطريقه كما كتشوفوا معايا. بعد ما دخلت الزبده في الدقيق كما كتشوفوا معايا بهذا الشكل ولات مرمله، دابا غادي نضيف عليها البيض كما كتشوفوا، وما ندلكوش نهائيا. دائما نبقاو نخدموا غير برؤوس الاصابع بهذه الطريقه كما كتشوفوا. نحاول ندخلوا داك البيض اخواتي بهذا الشكل كما كتشوفوا. كنعاود ناكد انكم ما تدلكوش نهائيا العجين، فقط حاولوا غير برؤوس الاصابع باش تكون لكم العجينه ناجحه ب100%. بطبيعه الحال اخواتي الزبده تكون بارده والماء يكون بارد. غادي ندخل فيها البيض بهذا الشكل مع المكونات ديالنا، وغادي نضيف الماء اللي هي 6 ملاعق من الماء. انا هنايا درت ضعف الكميه، يعني درتها مدوبله. يمكن لك ديري نصف الكميه اللي درت انا دوبلت المقادير. كنت محتاجه الكميه شويه كثيره، داكشي علاش درت المقادير مدوبله. يمكن لك ديري نصف الكميه ديال المكونات اللي درت انا. صافي غادي نجمع العجين ديالي بهذا الشكل اخواتي كما كتشوفوا معايا بالماء. الا ما كفاكمش الماء غادي تضيفوا رشه برشه فقط، ما غاديش ديروا الماء يعني بكثره. من الاحسن اما غتضيفوا غير بالملعقه او رشه رشه، وبطبيعه الحال يكون الماء بارد لان كتبقى كميه الماء على حسب نوعيه ديال الدقيق. المهم حنا غنحتاجوا العجينه اللي تكون قاصحه، ماشي عجينه لينه. هانتوما كما كتشوفوا معايا اخواتي العجينه ديالنا بعد ما جمعتها راها قاصحه ماشي لينه. دابا غادي نوضعها في البلاستيك الغذائي وغادي نوضعها في الثلاجه باش تبرد ليا مزيان. الا كانت الثلاجه كتبرد مزيان خليوها غير الفوق، ما كانتش كتبرد مزيان في الاحسن ديرها في المجمد. دابا اخواتي غادي نحضر معكم الحشوه اللي هي لذيذه بزاف. كنتمنى انكم تجربوها. اللي عندنا هنايا 2 حبات ديال البصل. هنا عندي انا البصله خضريه، ولا عندكم البصل الاخر ديروا 2 حبات. هنا عندي 4 حبات ديال الفلفل الاحمر، يمكن ديروا اي لون ديال الفلفل عندكم قطعته بداك الشكل. عندي هنايا 3 ديال الجزر محكوكين بهذا الشكل او مبشورين، وعندي 2 القرع او الكوسه مبشوره بهذا الشكل،
وهنا عندي كميه من الدجاج، انا كان عندي في المجمد، يعني ديري الكميه اللي قديتي، وإلا ما كانش يمكن لك انك تستغني عليه او ديري البديل ديالو الطون ولا الكرته اللي متوفر عندك في المنزل او الدادان. هنا اخواتي عندي الملعقه صغيره من الملح، وعندي نصف ملعقه ديال الكوزه، وعندي هنايا ملعقه صغيره ديال الخرقوم او الكركم، عندي نصف ملعقه صغيره ديال السكنجبير او الزنجبيل، وعندي هنايا ملعقه مع مراش صغيره ديال الفلفل الاحمر او الفلفل الحلو، وعندي نصف ملعقه ديال الابزار، وعندي فص من الثوم. بطبيعه الحال الملح كيبقى على حسب الذوق والنوعيه ديال الملح. دابا اخواتي كما كتشوفوا معايا غادي نوضع الزيت على الفلفل والبصل، وغادي نوضعوه فوق النار باش نشحرهم حتى يدبل ليا، وغنضيف باقي المكونات. هنا من بعد ما نزل ليا البصل والفلفل الاحمر ضفت عليه الدجاج وغنخليه حتى هو يتسهب، وغنضيف عليه كما كتشوفوا معايا الجزر والقرع او الكوسه. ضفت التوابل كامله كما كتشوفوا معايا كتعبنا، وكذلك غادي نحك ديك او نبشر الثوم. هنا اخواتي بعد ما طبت ليا الحشوه خليتها جانبا تبرد ليا. دابا خرجت العجينه من الثلاجه، انت راه باقا قاصحه، وغادي دابا نبدا ندلكها. بطبيعه الحال رشيت سطح العمل بالدقيق، وحتى هي غادي نرشها بقليل من الدقيق من الفوق باش تسهل عليا انني نبسطها بالدلاك. نتوما راه قاصحه واحد شويه، ولكن راه عجينه ناجحه 100%. غنستمر بهذا الشكل اخواتي حتى غادي نبسطها مزيان. يا اخواتي غادي نبسطوها حتى نخليو السمك ديالها اللي هو شويه رقيق، ماشي رقيق بزاف وانما يكون شويه رقيق. غنستمر اخواتي بهذا الشكل هذا حتى نبسط العجينه ونرجع لكم. هنا من بعد ما بسطت العجينه اخواتي خديت هاد الليمون الصغار او القوالب الصغار بهذا الشكل هذا. بغيتو ديروها في مول كبير ديروها في مول كبير، بغيتو ديروها في الصغار كما درت انا ديروها في الصغار، واي شكل ديال المول عندك ديريه ماشي مشكل. هنايا رشيته فقط بالدقيق وبديت كنقطع على هذا الشكل هذا. بالنسبه للمبتدئات من الاحسن ديروا القوالب فيهم قليل من الزبده والدقيق الابيض، اما هي راه ما كتلتصقش نهائيا حيت فيها الزبده كتنزل بسهوله ملي كطيب. دابا اخواتي غنوريكم جوج طرق، اما غادي تقطعوها بهذا الشكل وبدا توضعوها هكا تسرحوها في القالب ديالكم بهذا الشكل هذا، اولا اخواتي غادي تشدوا تجمعوها بهذا الشكل كما اللي درت بالدلاك. بطبيعه الحال غادي ترشوا ديك العجينه بالدقيق باش ما تجمعش ليكم او تلتصق مع بعضها. رشوها بالدقيق وعاد روليوها في الدلاك بهذا الشكل كما كتشوفوا، ونجيبوا القوالب بحال هكا كما درت انا مع بعضهم، وغتسرحي عليها العجينه بهذا الشكل. يعني حتى هذه الطريقه كتختصري فيها الوقت، ما كتطلبش الوقت بزاف. وغادي نمرر داك الدلاك باش يتقطعوا ليا من الفوق. بطبيعه الحال من بعد ما نبسطهم نبسط عليهم العجين من الوسط. غنمرر عليهم الدلاك بهذه الطريقه، يعني بحال كنقطعهم. هاد الطريقه مختصره كتختصر لك الوقت وحتى المجهود. صافي بسهوله كتقطع دغيا، وكنبسط العجينه ديالي بهذا الشكل كما كتشوفوا.
غنستمر بهذه الطريقه. كنأكد اخواتي بالنسبه للمبتدئات الا خفتي ان باش تلتصق لك العجينه اول مره غتجربيها دهني القوالب بقليل من الزبده والدقيق، انه مره ما كيلتصقوش نهائيا، غير احتياطا وصافي. هانتوما كما كتشوفوا معايا اخواتي، من بعد ما بسطتهم كاملين خديت شوكه وتكيتهم بشوكه كاملين بهذه الطريقه، وغادي نوضعهم في المجمد لمده 5 دقائق ونخرجهم. هنا اخواتي بعد ما وضعت القوالب ديالي في المجمد غادي نوجدوا لاباي ديالنا اللي غنحتاجوا فيها 2 ياغورت طبيعي، 2 بيضات بحجم متوسط، الا كانوا عندك صغار ديال 3، عندي كيس من الخميره الكيماويه، عندي هنا كميه من الجبن الاحمر ونصف كاس ديال الحليب. يعني الجبن الاحمر ديال الكميه اللي قديتي عليها، ما كانش متوفر يمكن لك انك تستغني عليه. هنا غادي نوضع اخواتي في اناء، غنوضع الياغورت الطبيعي وغنضيف عليه البيض غنضيف عليه الحليب كما كتشوفوا معايا، ضفت غير نصف الكميه. غندير قليل من الملح، وكيبقى الملح على حسب الذوق، من الاحسن ما تكثرش لان حتى الجبن الاحمر مالح باش ما تجيناش الملوحه بزاف. غندير هنايا القليل من الابزار، يمكن لكم تضيفوا معدنوس، القزبر المعدنوس، انا ما ضفتوش حتى هو كيجي لذيذ. هنايا اخواتي بديت كنخلط بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا، غنخلطها جيدا حتى تجانس ديال المكونات، وعاد غنضيف ليها الخميره الكيماويه بقيمه 8 غرام، وغادي نبدا نحرك المكونات جيدا كما كتشوفوا معايا. وغادي نبشر الجبن الاحمر، غنبشرو وغادي نضيفو عليها كذلك. دابا غنضيف عليها الجبن الاحمر كما كتشوفوا معايا، نبدا نخلط المكونات او ندمج المكونات مع بعضياتها بهذا الشكل هذا. صافي غنستمر اخواتي بدمج هذه المكونات، غادي نخليها جانبا ونجبد القوالب ديالنا من المجمد. هانتوما اخواتي كما كتشوفوا معايا جبت القوالب من المجمد، راه كيكونوا جامدين يعني قاصحين تيجمدوا. دابا بردات لي الحشوه ديالي مزيان، غادي نضيفها على القوالب ديالنا بهذا الشكل هذا. الا بغيتي ديري قالب واحد فيه العجينه كامله بلا ما دير القوالصه ممكن. صافي غنبدا نوضع الحشوه في القوالب ديالنا كما كتشوفوا، وغنستمر بهذا الشكل حتى ننهي كاع الحشوه ديالنا، وعاد غنوضع عليها لاباراي. خواتي بعد ما عمرت القوالب ديالي ما نعمروهمش بزاف، حاولوا انكم غير شويه. دابا غادي نضيف ليهم لاباراي ديالي اللي صاوبنا. علاش قلت لكم ما تعمروهمش بزاف؟ لان ملي غنوضعوا هاد لاباراي غادي يتنفخوا مازال، الا غنديروهم في الفرن غادي يتنفخوا، حيت هاد لاباراي فيها الخميره الكيماويه، ضروري انهم يتنفخوا باش ما تخرجش لينا الحشوه كلشي على الجوانب وتفيض. داكشي قلت لك ما تعمروهمش بزاف بالحشوه، غير شويه. دابا غنوزع عليهم الحشوه ونرجع لكم بعد ما وزعت اخواتي لاباراي اللي كيشد ديالنا. دابا راه سخنت الفرن على نار مرتفعه وغادي ندخلهم للفرن حتى يطيبوا يتحمروا لينا، وعاد نخرجهم. هنا اخواتي بعد ما خرجتهم من الفرن كما كتشوفوا معايا
كنحمروا مزيان حتى من الاسفل، وبسهوله راه كينزلوا من المول بسهوله، ما كيعذبوش بزاف. كنتمنى انكم تجربوهم اخواتي وينالوا اعجابكم. راه الحشوه ديالنا دينده والعجينه ناجحه 100%. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.